اتجوز امتى او ايه السن المناسب للزواج؟ السلام عليكم، يا رب تكونوا بخير. الموضوع اللي هتكلم معاكم فيه النهارده يمكن يكون من اكتر المواضيع اللي طلبت مني اني اتكلم عنها على القناه، ويمكن ده يكون بسبب سلسله الطلاقات اللي بقينا نشوفها مؤخرا، الترندات اللي كل يوم تطلع عن فيديو مختلف، من اللي بتحرق فستانها، اللي بترمي الفستان بتاعها في الباسكت، للي مفتخر قوي بورقه طلاقه، واللي مفتخره جدا وبتعمل حفله بسبب طلاقها، واللي طلعت تتكلم عن شخص انفصلت عنه بكلام من المنقي. كل الكلام اللي بيحصل ده على مرأى ومسمع من كل الاجيال اللي طالعه، اللي في دماغهم سؤال: يا ترى هو ايه السن المناسب للزواج؟ وايه اللي مخلي كل المشاكل دي بتحصل بالشكل ده؟ قبل ما تسأل نفسك امتى هتجوز، اسأل نفسك انت مستعد تعيش مع شخص مختلف عنك في نفس البيت؟ ويا ريت الناس اللي بتتكلم من منطلق ان احنا الاتنين متشابهين ونفس التفكير ونفس الافكار، افهموا الاول نقطة مهمة جدا، وهي ان الحياة في بيت واحد بتكون مختلفة بشكل كبير، ولان الشخص اللي قدامك او الشخص اللي انت بترتبط بيه الباك جراوند كلها بتاعته مختلفة عنك في التربية والثقافة والبيت اللي هو اتربى فيه والتعليم، وفي كل حياته اللي هو عاشها خلال 20 أو 25 سنة. الموضوع هنا بيكون مختلف تماما، حتى لو ظاهريا ان الشخص ده متفاهم معاك ومتفق معاك، وممكن فعلا ما يكونش مختلف عنك كتير ظاهريا، لكن لما تعيشوا في نفس البيت هتلاقي طباع مختلفة، هتلاقي عقلية مختلفة، هتلاقي الشخص اللي كان بيحاول يسترضيك في مواقف معينة عشان الأمور تمشي حاليا هو طباعه الحقيقية بدأت تظهر، حتى لو ما كانش شخص سيء جدا، لكن الطباع الحقيقية اللي ممكن ما تكونش متوافقة مع طباعك. فهل انت مستعد تتقبل اختلاف شخص تاني عايش معاك في نفس البيت؟ على فكرة جزء كبير من النقطة دي متعلق بحسن الاختيار من البداية، بحيث انك تختار شخص مناسب معاك شوية في الطباع، في الثقافة، في المستوى التعليمي، في المستوى الاجتماعي، وكمان طبعا على المستوى الديني، عشان بعد كده ما تلاقيش صعوبة في التعامل مع الشخص ده، مش لانه عايز يعندك، لكن لان هو ده اللي اتربى واتسيستم عليه لفترة طويلة جدا من عمره، ومش بالساهل ان هو يتنازل عن الحاجات دي بسهوله. فهنا لازم ناخد بالنا من نقطه مهمه جدا وكتير مننا بيقع فيها، وهي انك لما تشوف حاجه مختلفة عنك في الشخص اللي قدامك ما تتجاهلهاش على اعتبار انك عايز الامور تمشي وخلاص، او عايز الشخص ده وخلاص، سواء هو متوافق معاك او مش متوافق معاك. الحاجات اللي احنا بنلاحظها خلال فترة الارتباط بتكون مهمة جدا، وبتكون علامات قوية جدا ان احنا نكمل او ما نكملش، فما ينفعش نتجاهل العلامات دي لمجرد ان احنا بس ماشيين ورا العاطفة. وركز هنا في نقطة مهمة جدا، وهي انك هتختار شخص هيكمل معاك حياتك، هو مش مجرد مثلا معرفة او مجرد صاحب او مجرد اي شخص في حياتي ممكن لو ما طلعش على مستوى تفكيري او متوافق معايا اللي هو ممكن اعدي مثلا واشوف غيره او اشوف حد احسن منه. هنا انت بتكون اساس للمجتمع، وهو ده المفهوم اللي انت المفروض تبقى داخل فيه الارتباط ده، لان لو انت داخل فعلا بالمفهوم ده في الوقت ده انت هتحاول تجنب كل الامور السطحيه اللي اغلب الناس او بعض الناس بتختار على اساسها، واللي نتيجه للاختيار السطحي ده بنشوف النتائج الغير مرغوب فيها بالمره. ومن ضمن تقبل الاختلاف ان تركيبه المراه غير تركيبه الرجل. المراه شويه بما انها بتكون الجانب الاكثر عاطفه، فهي ممكن تنفعل، ممكن العصبيه تتملكها شويه. فهل انت كشاب او كراجل هتقدر تتقبل وتحتويها في الموقف ده؟ لما يكون جوزك مثلا راجع من الشغل ومتعصب ومتضايق بسبب المشاغل والمسؤوليات وحاجات شبه كده، هل انت هتقدري تتقبليه وتحتويه في موقف زي ده؟ وهنا الموضوع ملوش علاقه بالكرامه، لاننا هنا قلنا ان زي ما هو هيتقبل انت كمان هتتقبلي، وزي ما هو هيحاول يحتوي الامور ويتعامل معاها انت كمان هتحاولي تعملي نفس الكلام. ففكره اننا ندخل الكرامه بقى في الموضوع، وان كرامتنا تنقح علينا قوي، وازاي يكلمني بالطريقه دي وازاي هي تكلمني بالطريقه دي، فهنا الموضوع بيدخل في حاله نديه، وحقيقي دي مشكله اغلبنا وقعنا فيها في بدايات الزواج، خصوصا مع عدم وجود توعيه كافيه للامور اللي احنا داخلين عليها. لكن مع التجربه الشخصيه، محاوله القراءه عن الموضوع اكتر، سماع تجارب لناس مختلفه، فبتبتدي في اللحظه دي تفكيرك او نظرتك للامور بتختلف بشكل كبير. تاني سؤال مهم تساله لنفسك: قادر انك تكون مسؤول عن اسره؟ والمسؤوليه دي مش بس مسؤوليه ماديه، كمان المسؤوليه دي انك قادر تكون قدوه قدام ولادك. يعني بكل بساطه انك تخلي بالك من تصرفاتك وافعالك قدام اولادك، لان هم طالعين شايفينك انت ومامتهم القدوه بالنسبه لهم، انتوا اللي بالنسبه لهم ان اي حاجه هتعملوها فهي صح طالما بابا او ماما بيعملها. اما لو اتكلمنا عن المسؤوليه الماديه، بعض الشباب دلوقتي بنلاقيهم عندهم وجهة النظر ان لو الشغل ده ما عجبنيش، او لو صاحب الشغل ضايقني، او لو الاتش ار ضايقني، او اي كائن في الشغل ضايقني، انا هسيب الشغل ده وامشي حتى لو ما كنتش لسه لقيت شغل تاني كفيني.
لكن في الحالة دي انت لوحدك، يعني انت حر في نفسك. لكن لو جينا لوضع المسؤولية والمتطلبات والالتزامات اللي علينا، هل هتتصرف بنفس الطريقة؟ هل هتسيب الشغل قبل ما تلاقي شغل تاني يكفي احتياجاتك؟ لان في حالة زي دي ما ينفعش تسيب المركب وتقول انا ماليش دعوة، لان هنا انت الشخص المسؤول. فقبل ما تسيب شغل زي ده او قبل ما تتعامل بفكرة الكبرياء، لازم تفكر في المسؤولية اللي عليك. في كل الاحوال لازم تتأكد انك نسبيا وصلت لاستقرار مادي تقدر تكفي بيه احتياجاتك. طيب لو جينا للنقطة اللي مسببة ازمات كتير في الفترة الاخيرة، تقدر تكتفي بواحدة من غير ما تعيش جو المراهقة سواء المبكرة او المتأخرة، ولا الموضوع ده لسه مش راسي او مش مستقر فيه؟ لان النقطة دي خصوصا مع الانفتاح الرهيب على السوشيال ميديا اللي احنا شايفينه مسببة ازمات كتير، ويمكن اكتر الطلاقات اللي شفناها في الفترة الاخيرة كانت بترجع لنفس السبب. وبما ان النقطة دي مش مرتبطة بسن معين، فانا لحد دلوقتي ما قلتش اي سن مناسب او غير مناسب للزواج، لان السن مش بيحدد حاجات كتير. في ناس بيكون اعمارها صغيرة او كبيرة لكن تفكيرهم بيكون لسه موصلش للمرحلة المناسبة للزواج. فهنا لازم تكون متأكد انك متقبل ومكتفي بواحدة زي ما هي كمان هتكون متقبلة. ما هو مش الراجل بس اللي مطلوب منه انه يتقبل وانه يكتفي، كمان البنت بيكون مطلوب منها انها تتقبل الشخص اللي معاها. لازم كمان تكون واثق انك راجل ليه تفكيره، قادر يفصل ما بين حياته مع اهله، وقادر يفصل كمان بين حياته مع الانسانه اللي هي قبلت تشاركه حياته، ولا تيجي على الجانب ده ولا تيجي على الجانب ده ببساطه شديده جدا. لان دي حياه ليها اهميتها ودي كمان حياه ليها اهميتها، ومفيش اصلا ربط ما بين الاثنين. وما ينفعش نيجي على دول لاننا سمعنا كلمتين، وما ينفعش برضو نيجي على الجانب ده لاننا برضو سمعنا كلمتين. حاول انك ما تسمعش كتير قوي، ما تكونش ودني، حاول انك تركز اكتر في مسؤولياتك وتحكم عقلك من غير ما تيجي على اي طرف من الجانبين. وبالنسبه للبنت مهم انها ما تحطش نفسها في مقارنه مع الجانب التاني، او ما تحطش نفسها ند، وما تحاولش ان هي تقوم الجانبين على بعض، او ان هي تاخد مواقف طول الوقت مواقف، الا لو الموقف جه لحد عندها وفعلا كان الموضوع يستاهل موقف. لما يكون الموضوع الكلام موجه ليكي بشكل مباشر، جه على سكتك كده بشكل مباشر، في اللحظه دي انت ممكن تاخدي موقف، لكن موقف واعي، خصوصا ان كتر المواقف عمال على بطال هيخلي صوتك مش مسموع. فحاولي تخلي موقفك عزيز لما يكون الموضوع يستاهل اصلا موقف. طيب حاجه كمان مهمه جدا، ودي بالنسبه للطرفين، قادرين لما يكون في خلافات او مشاكل ان الولاد ما يكونوش طرف في الموضوع. لان النقطه دي حرفيا شفناها في الفتره الاخيره بصوره مهزله. بنشوف الخلافات بتوصل مش بس جوه البيت قدام الولاد، كمان دي بتوصل للسوشيال ميديا قدام الناس كلها. فقادرين ان لما يكون في خلاف ان مكان يجمعكم ما يكونش فيه ولادكم، ما يكونش فيه الناس كلها، ما تسمعوش خلافاتكم للناس كلها. دي نقاط مهمة جدا اننا نسأل نفسنا فيها قبل ما نسأل نفسنا امتى نتجوز. وطبعا انا سامعه الشخص اللي بيقول بس الكلام ده مثالي قوي، الكلام ده هو سبب كل الخلافات اللي احنا بنشوفها قدامنا. لو عايزين نقدم توعية فعلا للجيل اللي طالع او للناس اللي بتسأل على الزواج وعلى السن المناسب ليه وعلى ايه الاسباب اللي بتخلي المشاكل دي تحصل، فهي دي الاسباب اللي بتخلي المشاكل تحصل. وبما اننا عايزين نحل او لو مهتمين اننا نحل، مهم نعرف ايه اللي بيسبب المشاكل دي عشان نحاول الى حد ما كل واحد وشطارته ان هو يتجنب الامور دي، عشان الحياة تكون هادية حتى نسبيا، ما يكونش الموضوع واصل لقمة الغليان بالصورة اللي احنا شايفينها حاليا قدامنا على السوشيال ميديا كده قدام الناس كلها. الكلام ده كله بالنسبة للخبرات الاجتماعية والخبرات الحقيقية من واقع التجارب العملية في الحياة. طيب لو جينا للجانب العلمي هنلاقيه بيقول لنا ان السن اللي تحت سن ال 25 سنة بالاخص بالنسبة للشباب بيكون سن غير مناسب تماما للزواج، ان المرحلة دي بيكون لسه في مرحلة التكوين العقلي، كمان بتكون الخبرات الاجتماعية بتكون لسه ما اتكونتش او لسه ما اكتملتش، ما وصلش لفكرة هل الشخص ده مناسب بالنسبة لي ولا لا، بيكون العاطفة الى حد ما هي اللي محركاه. كمان بالنسبة للجانب المادي بيكون لسه الشاب لسه متخرج، يعني لسه ما استقرش قوي في شغل، ولسه الموضوع بالنسبة له ما فيهوش استقرار الى حد ما على المستوى المطلوب. المرحله دي الى حد ما بيكون الانسان لسه ما عندوش حسن اختيار فيها. هنا برضو هنسمع شخص بيقول طب ما احنا اهلنا اتجوزوا صغيرين وكانوا احسن تجارب واحسن خبره واحسن حياه والدنيا كانت بالنسبه لهم حلوه ولذيذه خالص. يعني هجاوب حضرتك بكل بساطه، هل الجيل اللي موجود حواليك نفس الجيل اللي كان موجود في الفتره اللي حضرتك بتتكلم فيها؟
اكيد طبعا اختلاف ما بين السماء والارض يعني، فما نقدرش نقارن الاجيال لان خبرات الاجيال مختلفه والتجارب اللي هم عاشوها مختلفه. وابسط دليل على كده اننا كل ما بنتكلم بناخدهم كقدوه، فما ينفعش نقارن ما بين الاجيال في حاجات ونتغافل عن حاجات تانية.